لما سيدي أحمد بيتكلم عن الاستغفار الكبير لابد أن يلمحك إلى هذا السر. أول شيء تستغفر ربنا منه إيه؟ العمل الذي حضرت فيه نفسك. وسيدنا النبي اللهم صل عليه يقول للسيدة عائشة: يا عائشة، لو قبل الله سجدة واحدة من المؤمن لأدخله بها الجنة. قالت له: وتروح فين الأعمال دي كلها يا سيدنا النبي؟ قال لها: أكلها الرياء والسمعة. أكلها الرياء والسمعة. فأي عمل فيه حظ للنفس فهو حجاب بينك وبين المعبود جل جلاله، حجاب بينك وبين الله، ويوم القيامة هتلاقيه في الكفة التانية مش في الكفة اللي في صالحك. واحنا بنشرح في القواعد زمان رسالة القواعد لسيدي أحمد، كانت أول قاعدة إيه؟ القواعد الأربعة، لو حضراتكم فاكرين موجودة كلها على يوتيوب. القاعدة الأولى كانت إيه؟ في محاسبة النفس. كانت إيه؟ في محاسبة النفس. لأن النفس، طب إيه النفس؟ النفس هي مكمن الشبهات في ابن آدم، والعقل مكمن الشبهات، والقلب يتأثر بالشهوات وبالشبهات. ألا إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. فالقلب ينعكس عليه ما في النفس وما في العقل. فإذا ولجت إلى الله أولا رقم واحد اكسر نفسك، هد نفسك، هد نفسك. ولذلك حتى كده مشايخنا يعلمونا، يقول لك إيه؟ لما تلاقي نفسك غلباك روضها. يعني روضها يعني اقعد لعبها لحد ما تطوعك. لو نفسك في هدوم مثلا مش لازم كل اللي نفسك فيه تجيبه اول ما تشتهيه. ابراهيم ابن ادهم واحد بيقول له ايه؟ لقد غلى اللحم، اللحمه غليت يا مولانا. قال: اكلما اشتهيت اشتريت. هي كل نفسك ما تقول لك انا عايزه حاجه تلبي لها رغباتها، طب امتى هتربي نفسك؟ ولا هتربيها في حياتك. ولذلك مشايخنا يعلمونا كده، يقول لك ايه؟ لو نفسك غلباك ابعد نفسك عن اللحمه فتره، عن اكل اللحمه. ليه؟ قال لك لان اللحم يزيد سعار الايه؟ الجسد، يزيد السعار في الجسم، يجعل نفسك كده دايما ايه؟ مؤججه غلباك. ولذلك الشرع الحنيف حرم علينا كل الحيوانات اعزكم الله التي تاكل اللحم. ما فيش حيوان ياكل اللحم احنا بناكله. ليه؟ قال لك لان ده ما لا يتناسب، ده هيعمل لك ايه؟ هيعمل لك لخبطه، هيغلب عليك جانب الماده. ولما تبص للحضاره الغربيه المعاصره تلاقيها حضاره ماديه لا مجال للروحانيات فيها، وتلاقي من اسباب الماديات التي طغت عليهم المطعومات والمشروبات، انهم لا يتورعون عن تناول هذه اللحوم. فاي حيوان، ولذلك حرم رسول الله اللهم صل عليه كل ذي ناب من السباع ومخلب من الطير. فالطير والحيوانات اللي بياكلوا اللحوم الشرع يتدخل ويقول لك ما تاكلهاش. طب مشايخنا لما خدوا بقى من التشريع ده، مشايخنا خدوا من التشريع ده اسلوب في تربيه النفس. قال لك عايز تربي نفسك رقم واحد ابعد عن اكل اللحمه فتره، بس لو كنتوا في الساحه كلوا لحمه بنيه الشفاء. الكلام ده لا ينطبق على اللحمه هنا. صلوا على سيدنا النبي. ابعد عن اكل اللحمه فتره، هتلاقي نفسك ايه؟ هديت عليك شويه. رقم 2، مش كل اللي نفسك فيه تجيبه اول ما يهف عليك، لا اصبر شويه. انا عايز اغير التليفون، اصبر. عايز اجيب مش عارف الهدوم الشتوي، اصبر. انا عايز اجيب كمان طقم، اصبر. انت واخد بالك؟ مش كل اللي نفسك. عايز اخرج، اصبر. عايز اتفسح، عايز اصيف، اصبر. مش كل اللي نفسك فيه تلبيه في اول ما تشتهيه. فسيدي احمد يقول لك اهو ده السر بقى. الاستغفار ربنا جعله ليه؟ جعله ليه؟ عشان النفس، تهذيب النفس. استغفر الله من قول بلا عمل، استغفر الله من ذنب لست محصيه، رب العباد اليه الوجه والعمل.
ولذلك الاستغفار الكبير لسيدي أحمد بن إدريس، هناك الاستغفار الصغير اللي هو أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، والذي ورد فيه حديث سيدنا محمد اللهم صل عليه: من قال هذا الاستغفار الصغير بعد صلاة الفجر وبعد صلاة العصر 3 مرات غفرت ذنوبه ولو كانت مثل زبد البحر. والاستغفار الصغير هذا من أوراد سيدي أحمد، وكل أوراد سيدي أحمد وكل أوراد المشايخ وكل أوراد العارفين مستقاه من جنس ما علمه رسول الله أصحابه. كل الأوراد، أيوة كل الأوراد بلا استثناء، بلا استثناء، إما وردت بفصها ونصها في هدي سيدنا محمد، وإما وردت أصولها في الهدي الذي تركه لنا سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، بما فيها الاستغفار الكبير. والاستغفار الكبير اللي احنا قلناه من شوية هو بوابة تهذيب النفس. ولذلك لما مشايخنا كده يشوفوه واحد من المريدين وشه مصبوغ كده لونه غامق كده، يقولوا له: انت كنت امبارح كده متوصي بالاستغفار شوية صح؟ يقول لهم: ايوه مولانا. انت عرفت ازاي؟ يقول له: باين عليك، لان عطاءات الاستغفار عطاءات جلالية، انت واخد بالك؟ وعطاءات التسبيح والتحميد والتهليل عطاءات ايه؟ جمالية. لكن الذكر الذي جمع الله فيه الكمال اللي هو الجمال مع الجلال، الصلاة والسلام على سيدنا النبي اللهم صل عليه. فتلاقي اللي بيدمن الاستغفار واحد كده تلاقيه ايه؟ مبتلى بذنب، فالشيخ ينصحه بورد من الاستغفار ويكتر عليه الورد شويه، فعطاءات الجلال تتوالى عليه لحد كده ما تقابله. والله كده لما تقرأ في سير الصالحين يقول لك كده، يقول لك: كنا نشم من نفسه رائحة اللحم المشوي من شدة ايه؟ حرقة جوفه. طبعا وهذه أحوال. فآدي الاستغفار. بمحمد دامت لنا الأفراح وقلوبنا في ذكره ترتاح.